عثمان محمد شو تقول؟ ايش قد ينقل حكي وحلق الظرف مسدود. احنا بجامعتنا العشق ما مريود. الله. لا قايد حبيب وامشي لا مقيود، اقرب شي نقف بيناتنا الرحلة. بس هو الحكي ايش ما ينسمع ينقال، ناس وداعتك كلها تتبلى. فرق بين اللي يقف قدام عين الناس عن ذاك اللي يدور بالعشق ختله. وانا ادري الرخيص يطيح من العين، بس هي الدموع اش ما تقع تغلى. الله. من قام الزعل عموري، من قام الزعل بيهم يطول اسبوع، هنا ليل المفارق تعرف اش تقله. الله. شايف من يجون قبالك العافوك عبد. إيه. شايف من يجون قبالك العافوك وتعاند عيونك ما تباوع له. شايف من تدنق حتى ما تندار على الصبورة عين وعين على الرحلة. شايف من يظل واقف وراك شلون، شلون؟ من يحكي ويسمعك وانت تسمع له، من يصفن عليك وتبقى صافن له، تريد تقول له حبك تسكت وتندار وترجع تلتفت وعيونك تقله. شايف من تظل وحدك بتالي الليل ايوه. تقلب والرسايل دمعك تنزله، دمعي والله ينزل. من تبكي وتظل تسأل بروحك ليش، ليش؟ ومن تقول سهلة وهي مو سهلة. شايفين هذن لا والله. عايش حطب بالنار مفارق باكي ميت. تعرف الذلة. شفت شلون المفارق نار تاكل نار، هذا اللي كنت اقول لك ما اريد اوصل له. وانا لو ما صوركم، اي لو ما صوركم كان هسه بخير، بس ليل المفارق ياهو يقدر له. اذا سألوك لو سألوني عنك قول افترقنا بجامعتنا العشق ما يحلى. ما يحلى. وقولوا لها على لسان عموري، قولوا لها هذا الغرور الزايد اشتالي. وين يريد يصلون عموري؟ والله ما اعرف. هذا الغرور الزايد اشتالي. ايه. حقنا اشتكينا نريد حل، ها هي روحي لرئيس القسم لا تنفصلين، طولك مشاكل سوى بالكلية. بالكلية.